جيت نعاونك تنقصي علامات التمدد ونرجع لبشرتك المرونة ديالها. أنا كنرمم البشرة ونعاون الكولاجين يرجع القوة ديالو. ديريني كل ليلة وغادي تبدا بشرتك تتحسن بشوية بشوية. حنا السكر والحامض كنحيدو الجلد الميت ونشطو الدورة الدموية. استعملينا جوج مرات في السيمانة وبشرتك تولي ناعمة. استعملينا جوج مرات في السيمانة. أنا زيت الورد كنعاون البشرة تجدد ونخفف علامات التمدد. ديريني صباح ومساء وغادي تشوفي الفرق. أنا فيتامين إي متخصص في ترميم الجلد وتفتيح العلامات. دلكيني 5 دقايق كل نهار وترجع البشرة مشدودة. انا البشرة ديالك، غيري روتينك 30 يوم وغادي تشوفي نتيجة زوينة بزاف.